بس كده. طيب انا هستقبل الداتا دي ازاي؟ ما دلوقتي خلاص الريسولفر عندي بعت للاي بي اي وجاب الداتا دي متخزنه في البروبرتي اللي اسمها برودكت. انا هجيبها ازاي او هستقبلها ازاي داخل البرودكت ديتيلز هنا في الكومبوننت بتاع البرودكت ديتيلز؟ في عندك اكتر من طريقه. الطريقه الاولانيه هي انك تستخدم الاكتيفيتد راوت. هعمله اوبجكت من بدري، فانت تيجي هنا. طبعا احنا مش محتاجين نعمل كول هنا للاي بي اي عشان خلاص احنا عملنا كول في الريسولفر. هنيجي نعمل هنا this dot activated route dot data. هنعمل هنا سبسكرايب زي ما انت شايف. اوكي تعال نشوف. انا هعمل هنا هفتح ده مثلا زي ما انت شايف. انا عامله طبعا بيأخر ثانيتين ويفتح، فهو كده ايه شغال تمام. ممكن لو عايز تمشي بنظام السيجنالز عادي جدا ممكن تعمل هنا equal signal product or undefined. طبعا هنا هتشتكي لي مننا عشان محتاجين نرجع دول او القوسين للسيجنال زي ما انت عارف او زي ما اتكلمنا قبل كده. طبعا مش بالتفصيل اتكلمنا عن السيجنال، بس شفنا ازاي بنعمل لها كولينج او ازاي بنستخدم السيجنال يعني. طبعا هنا مش هينفع دي خالص. هتيجي هنا تعمل دوت set data product بالطريقه دي طريقه تستقبل بيها الداتا اللي جايه من الريسولفر. وتلاحظ هنا كتبنا البرودكت علشان هنا في الراوتنج كاتبين البروبرتي باسم برودكت.